إني أريد أن ألقي أمامكم في هذه الحفلة كلمة حول موضوع العلم. يا إخواني، إن العلم له شرف عظيم، إنه نور وبصيرة، إنه أساس الدين وعماده، إنه ركن متين يقوم عليه الصرف الإسلامي، إنه غذاء للعقل والنفس، إنه ينور القلوب ويهدي إلى الرشاد ويرشد إلى سواء السبيل، إنه يخرج الناس من الظلمات إلى النور. يا أحبائي، إن العلم هو الذي يمنع الإنسان عن الغواية والضلالة، يمنعه عن الشرك والكفر، يمنعه عن الشر والفساد، يمنعه عن الرذائل والخسائس، يمنعه عن الجحود والبطران، يمنعه عن الحيوانية. يا أحبائي، إنه يدعو إلى الشرافة والكرامة، يدعو إلى الحب واللطف، يدعو إلى تهذيب العقول وتثقيف النفوس، إنه يدعو إلى الخير والرشد، يدعو إلى مكارم الأخلاق. يا أصدقائي، إنه حاجة لكل عصر ومصر، أهميته تتضح واضحا جليا، لذلك أن الله تبارك وتعالى أنزل الوحي الأول من كتابه الذي يشتمل على ذكر العلم فيقول: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. وقال: إنما يخشى الله من عباده العلماء. هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ والذين أوتوا العلم درجات وما يعقلها إلا العالمون. وسرد نبينا وحبيبنا فضائله فقال: إن العلماء ورثة الأنبياء، إنهم ورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر، ومن سلك طريقا يطلب فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. فيا إخواني، أكدوا عزمكم وارفعوا هممكم للحصول على العلم، واتركوا الكسل والبطالة، لأنه لا يعطيك بعضه حتى تعطيه كلك.